بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. إخواني المتابعين المشتركين، سلام الله عليكم. نزولا عند رغبة أحد الإخوان المتابعين معنا، والذي طلب منا بأن نقدم لكم طريقة الفحص من الميدان، يعني وحتى ولو كانت بشكل عشوائي، حتى وإن لم تكن لدينا أي إشارة، فإننا سنقدم لكم فحص من الميدان وبشكل عشوائي. وبعد أن نكون قد استخرجنا القياس الخاص بنا كما سبق ووضحت لكم في فيديو سابق. اليوم إخواني سنقدم لكم كيف نقوم بالفحص من الميدان مباشرة. لاحظوا إخواني، أول شيء كما سبق وقلت لكم دائما نحن نقوم باستقبال القبلة. لاحظوا إخواني، وهناك أحد الأشخاص قال: لماذا سأقوم باستقبال القبلة؟ هل أنا سأصلي؟ لا أخي الباحث، دائما كما تعلمون إخواني القبلة لها علاقة بمركز الكرة الأرضية، والجاذبية لها علاقة بالأسياخ. لهذا إخواني وبشكل علمي وجدنا بأن الأسياخ لها علاقة بمركز الكرة الأرضية وبالجاذبية، لهذا نحن دائما نستقبل القبلة. لاحظوا إخواني، عندما نرفع الأسياخ هكذا إلى الصدر ونكون قد استقبلنا القبلة وننتظر على الأقل 30 ثانية، فإنه إن كان هناك هدف فإن الأسياخ ستدور باتجاه مكان تواجد ذلك الهدف. لاحظوا إخواني، الأسياخ بدأت الآن في الاستدارة. في هذه الحالة نحن نقوم بالاستدارة باتجاه استدارتها هكذا حتى تستقر باتجاه معين. لاحظوا إخواني، ابتعد أخي بعيد قليلا. لاحظوا إخواني، شاهدوا رؤوس الأسياخ، لاحظوا شكلها إخواني، هي الآن في حالة استشعار وبشكل متوازي. لاحظوا إخواني، هكذا ستبقى هكذا حتى تجد. ركز أخي في يدي، هناك من سيقول بأنني أنا من أحركها. لاحظوا يدي إخواني، هي ثابتة على الأسياخ. لاحظوا رؤوس الأسياخ الآن هي استقرت باتجاه واحد، وهكذا إخواني في هذه الحالة فإننا ننطلق باتجاه مكان تواجد ذلك الهدف الذي استقرت به. وكما قلت لكم دائما إخواني، نحن نقول بسم الله ونستقبل الرجل اليمنى هكذا وننطلق ببطء. لاحظوا إخواني، الأسياخ هي ستوجهنا إلى مكان تواجد هدف ما. وكما قلت لكم إخواني، الآن نقوم لكم بتجربة ميدانية وبشكل عشوائي، حتى أنه ليست لدينا هنا أي إشارة. الآن سنرى إلى أين ستوجهنا الأسياخ. لاحظوا إخواني، لاحظوا دائما نحن نتبع رؤوس الأسياخ. هي ستبقى دائما هكذا في حالة استشعار حتى نصل إلى مكان تواجد ذلك الهدف الذي التقطته. وعليكم إخواني أن تعلموا أن طريقتي هي حصرية ولا تعود لفلان ولا علان، حتى لا يكون هناك من يقول بأنها طريقتي أو ما شابه ذلك. لاحظ إخواني الأسياخ، رؤوس الأسياخ نحن سنتبعها بهذا الشكل حتى يوجهنا إلى مكان تواجد الهدف. لاحظ إخواني رؤوس الأسياخ، نرى إلى أين ستوجهنا. وعندما ستصل إلى مكان تواجد الهدف فإنها ستنخرط إن كان هناك فراغ أو تؤكس إن كان هناك هدف. الله أكبر، لاحظوا إخواني، هي أكست بشكل كامل. انظر إلى الأسفل، هنا توجد صخرة. إذن هي تعطينا إخواني بأنه يوجد لدينا هدف أسفل هذه الصخرة. لنرى هل من دليل على هذه الصخرة يؤكد لنا ما تقوله لنا الأسياخ ولماذا وجهتنا إليها. أول شيء لاحظوا إخواني، هنا يوجد شكل قص
وهو واضح معمول بفعل إنسان، وهو من الدلالات يعني المشجعة. ودائما مثل هذه القصص هي بمثابة تثبيت. لنبحث هل من إشارة أخرى ممكن أن تؤكد لنا وجود هذا الهدف، وربما يكون هناك هدف مثلا أسفل هذه الصخرة وبدون إشارة، ولكن نحن الآن سنتأكد. لاحظوا إخواني هنا شكل جرن، لاحظوا إخواني جرن خفيف العمق وهو جرن تثبيتي. لاحظوا إخواني تقريبا عمقه ب3 سنتي أو 2.5 سنتي. ولاحظوا إخواني قطره تقريبا 5 أو 4.5 سنتي. إذن هذا جرن تثبيتي إخواني، ودائما مثل هذه الأجران هي تكون تثبيتية بامتياز، خاصة أنه متقن. لاحظوا إخواني هو واضح. لاحظوا إخواني هنا شكل بصمة، الله أكبر. هنا أيضا شكل سهال. لاحظوا إخواني هذه إشارات رغم أنها إشارات دقيقة، ولكن فهي ذات أهمية. إذن هنا إخواني لدينا هدف، انطلاقا من هذا الجرن التثبيت وانطلاقا من هذه البصمة، بالإضافة إلى هذا السيال الدقيق، ودائما هو دلالة وجود هدف. لاحظوا إخواني هنا سيال، وأمامه مباشرة شكل جرن صغير. ودائما مثل هذه الأجران هي بمثابة مثل هذه السيالات هي بمثابة تثبيت لوجود خبيئة أو ران، ربما على نفس الصخرة أو أسفل منها. بالإضافة إلى هذا الجرن فهو جرن تثبيت تأكيدي لوجود هدف. ولاحظوا إخواني هذا شكل الجرن الصغير أيضا هو للتأكيد. هنا أيضا لاحظوا إخواني شكل جرن نفر، هو هنا إخواني واضح. وهنا أيضا شكل سيال، ولكن ربما يكون طبيعي. ولكن ما يؤكد كلامنا أكثر وما تقوله الأسياخ إخواني هو هذا القص المعمول. لاحظوا إخواني وهو دائما من الإشارات التثبيتية التأكيدية لوجود هدف، بالإضافة إلى شكل هذا السيال الدقيق، وأمامه شكل جرن صغير، وبالإضافة إلى هذا الجرن التثبيتي. دائما مثل هذه الأجران هي تثبيتية بامتياز لوجود هدف، بالإضافة إلى هذه البصمة هي بصمة تأكيد وتثبيت أيضا. إذن كل ما قالته الأسياخ إخواني نحن فحصنا بشكل عشوائي ووجهتنا مباشرة إلى أسفل هذه الصخرة، وهذا ما يؤكد لنا وجود هدف، ربما يكون هدف فردي مباشر أسفل الصخرة، لأنه لا وجود لفراغ. فالأسياخ لم تعطينا فراغ، يعني هنا لا يوجد مدفن، فقط هدف مباشر. والآن إخواني سأريكم الطريقة لنرى كيف كم عمق هذا الهدف الموجود هنا. والآن سنعيد الفحص، نبتعد قليلا ولو بمسافة 3 أمتار أو 4 أمتار، ونعيد رفع الأسياخ مباشرة باتجاه ذلك الهدف. الآن سنعيد الفحص لنتأكد من عمق هذا الهدف. لاحظوا إخواني وهناك لو لاحظتم كيف عرفنا بأن هذا الهدف هو هدف حقيقي وليس هدف تمويهي. لاحظوا لو ركزتم إخواني في السيخ اليسار هو الذي بدأ أولا في الانكسار وفي عملية إكس. سأعيد لكم كي تتأكدوا من هذه العملية بالضبط، لأنه لو كان السيخ باليد اليمنى هو من عمل إكس أولا، فإن ذلك الهدف هو هدف تمويهي أو حجر مشع مثلا، وهكذا. لاحظوا إخواني سأعيد الفحص مرة أخرى. لاحظوا إخواني ركزوا في رؤية الأسياخ، هي بقيت الآن تستشعر نفس الهدف، ونحن سننطلق إليه دائما بتسبيق اليمنى هكذا،
وركزوا في رؤوس الأسياخ إخواني، ولاحظوا السيخ الأيسر هو أول من سيبدأ في الانكسار ليعمل عملية إكس. هنا يعني الهدف حقيقي. لاحظوا إخواني، هو أول من تحرك وبعدها يتبعه السيخ في اليد اليمنى. إذن هنا لدينا هدف حقيقي، وما يؤكد ذلك أكثر كما قلت لكم هذه الإشارات التي وجدناها على هذه الصخرة. الآن سأعيد يعني الفحص كي نؤكد لكم كيف نقوم بقياس العمق. نعود ونقوم برفع الأسياخ هكذا إلى الصدر وننتظر قليلا. لاحظوا، ركزوا في رؤوس الأسياخ، هي تستشعر الآن، هي الآن بقيت بشكل متوازي باتجاه الهدف. الآن سننطلق بتسبيق الرجل اليمنى هكذا. لاحظوا إخواني، ركزوا في رؤوس الأسياخ مرة أخرى. لاحظوا السيخ الأيسر هو أول من بدأ في الانكسار ليعمل عملية إكس، وهذا لاحظوا إخواني إكس شامل كامل، يعني الأسياخ ضربت في الكتف لأننا الآن فوق الهدف مباشرة. سأعيد العملية كي أوضح لكم كيف نقوم بقياس العمق، لأنه إخواني هذا فحص ميداني مباشر وتطبيقي على أرض الميدان كي تصلكم الطريقة بشكل كامل وبشكل شامل. ركزوا إخواني مرة أخرى في رؤوس الأسياخ، هي تستشعر الآن اتجاه الهدف. الآن هي وجدت الهدف. الآن سننطلق بتسبيق الرجل اليمنى. لاحظوا إخواني مرة أخرى، عندما نصل فوق الهدف فإن الأسياخ ستؤكس معنا بشكل كامل. لاحظوا إخواني، والآن في هذه اللحظة بالضبط فإننا نقوم بإنزال السيخ الموجود في اليد اليسرى بشكل مستقيم مع الرجل هكذا، ويبقى السيخ في اليد اليمنى هكذا إخواني، وهو منتظر تقريبا 30 ثانية سيقوم بقياس يعني العمق. ودائما إخواني هذه الطريقة التي هي طريقة قياس العمق هي تتطلب بعضا من الوقت. دائما إخواني عليكم أن لا تتسرعوا. لاحظوا إخواني، ركزوا في السيخ في اليد اليمنى. الآن هو بدأ في الانفراج. لاحظوا إخواني، هو ضرب انفراج كامل. لاحظوا إخواني عندما سيعود ويضرب ضربة إلى الكتف اليسار هناك يعني نصف متر. ينتظر قليلا. كما قلت لكم دائما السيخ هو بطيء في هذه الطريقة. لاحظوا إخواني السيخ بدأ في العودة الآن لنرى هذا الهدف هل هو عميق أم سطحي. ودائما هي نفس الطريقة التي نقيس بها الأهداف، يعني السطحية والأهداف العميقة. لاحظوا إخواني، هنا لدينا هدف سطحي. لماذا قلنا هدف سطحي؟ لأن السيخ لم يصل إلى الهدف، يعني لم يصل ولم يضرب في الكتف اليسار ولم يعطينا مسافة نصف متر. يعني لدينا الآن تقريبا 20 سنتي أو 25 حتى 30 سنتي. إذن هذا هو هدف سطحي. وهكذا إخواني وبهذه الطريقة، إذن انطلاقا من هذه الإشارات إخواني، من هذا الجرم ومن هذه البصمة ومن هذا السيال الدقيق ومن هذا القص، إذن هنا نستنتج إخواني أن لدينا هدف فردي. ولماذا قلنا هدف فردي؟ لأنه غير عميق وهو هدف سطحي تقريبا 30 سنتي على الأقل. إذن من هنا إخواني، وإن شاء الله سنشارك معكم هذا الهدف في درس قادم إن شاء الله كي لا يطول عليكم المقطع. وهكذا إخواني قد وضحت لكم جميع الطرق، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.